يا مساء الفل والخيرات، سلام عليكم. اتكلمنا المرة اللي فاتت عن الفيديو اللي فات عن سيكولوجية الكبار، وقلنا ايه تحديات المرحلة اللي بيمروا بيها آبائنا وأمهاتنا، وازاي نبرهم في الفترة دي. لأن أغلب الشباب والأولاد بيشتكوا إنه أنا مش متخيل إن بابا لما كان بيخش يعني الدنيا بتترج ما عادش واخد باله أو مش فاهم. ماما اللي كانت دماغها توزن بلد، يعني بتقول كلام غريب، تتصرف تصرفات غريبة. فهم مش مدركين ان في تراجع في الادراك والتصرفات والسلوكيات غريبة، فمش قادرين يفهموا ايه ده بجد. فبيبقى في نوع شوية من يعني ايه عدم التفهم، عدم التقبل، الاستغراب من الاولاد. فعشان كده انا حاولت اعمل الحلقتين دول عشان نوفق كده ونفهم ازاي نتعامل مع ابائنا وامهاتنا، وده باب بر كبير جدا، ويعني جنة عرضها السماوات والارض، ونساعد الشباب ونساعد نفسنا وانا قبلكم ان احنا نبر ابائنا وامهاتنا. طيب، قلنا المرة اللي فاتت التحديات، المرة دي هنقول ازاي نتخطاها. واحد، الصبر على ضيق الخلق زي ما قلنا، لان تعريف البر هو احد التعريفات الصبر على ضيق الخلق عند الكبر، وده اللي علمه لنا مشايخنا، ان انا اصبر على سرعة الانفعال والغضب. اتنين، هنعمل ده باحتواء وحب، لان على فكرة يا جماعة احنا ممكن في يوم من الايام نبقى زيهم واكتر، فنتقبل ونرحم ضعفهم. رقم 3، ان احنا لسه محتاجينكم، نحسس ابائنا وامهاتنا ان لسه محتاجاكي، انا لسه محتاجاك، او محتاجة حضرتك، وانت جزء من حياتنا مهم وجزء كبير ما ينفعش نستغنى عنه. رقم 4، نتقبل التصرفات الغير منطقية والسلوكيات الغير مألوفة، التحركات كده اللي بتطلع اللي انا مش متعودة عليها من بابايا ومامتي، واقف عندها واقول ده سن، ده امراض مزمنة، ده التراجع في الادراك المصاحب لامراض الشيخوخة. احيانا بيبقى فيه، ربنا يعافي ابائنا وامهاتنا جميعا، الزهايمر، الخرف، تراجع الذاكرة، تراجع السمع، الضعف السمعي، امراض كتير بتطرق عليهم بتخليهم يا حبايبي شويه تصرفاتهم غريبه ومش منطقيه بالنسبه لنا، فنرحم سنهم ونرحم ضعفهم. رقم 5، بلاش بقى نتريق، عيب، بلاش نسخر، بلاش نلوم، بلاش نتنرفز او نغضب. وصدقوني انا بفكر نفسي قبليكم ان احنا بشر واحيانا ممكن نقع في الغلط ده، ربنا يسامحنا جميعا، لكن بنذكر بعض ان احنا يعني ان دي واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيره. يعني هو هنا الرحمه يعني جايه من التقبل والفهم، فكل ما نفهم كل ما ده هيعنا ان احنا نبرهم. المشاركه والدعم، اشاركهم في الحاجات اللي بيحبوها، ادعمهم في الانشطه اللي ممكن يعملوها وتهون عليهم المرحله دي وتخرجهم من الاحساس بالزهق والاكتئاب اللي اتكلمنا عنه المره اللي فاتت، والوحده او العزله. نفعل بقى لغات الحب اللي احنا اتعلمناها. متهيألي مفيش حد النهارده مش عارف لغات الحب، وازاي ممكن نعبر لابائنا وامهاتنا بان احنا نقول لهم كلمه حلوه، نشجعهم. التلامس بقى ان احنا نبوس كده بوسه على الجبين، حضن حلو، الحنان، الخدمه، اللمسه الحنينه، الطبطبه، الرعايه، التشجيع، اجيب هديه جميله ولو حتى بسيطه، احسسهم ان هم مهمين في حياتنا. تقبل حساسيتهم، رقم 7، ان انا اتقبل فكرة ان هم بيبقوا حساسين لان حد يساعدهم، حد يقف معاهم، حد يديهم يساعد، يعني اي مساعدة من اي نوع. كانت بتعمل حاجة مش قادرة تفتح غطا، مش قادرة تفتح ازازة، مش قادرة تشيل سجادة، مش قادرة تطلع وتنزل السلم، حاجات كتير، مش عارفه عينيها تعبانه، مش قادره تبص على الرقم. كل الحاجات دي هم بالنسبه لهم كانوا بيعملوها بمنتهى السهوله، فخدوا بالكم يا جماعه ان هم بقوا حساسين ان هم مش قادرين يعملوها دلوقتي. طب ايه كمان؟ ان احنا نظهر لهم التقدير، وابائنا وامهاتنا بيبقوا عايزين يشوفوا في عينينا التقدير لمسيرتهم، ايا كان اللي عملوه في حياتهم. هم اكيد حتى لو اخطاوا يعني ما كانوش يقصدوا، هم بيحبونا جدا وعايزين يعملوا لنا احسن حاجه في الدنيا، اغلب الامهات والاباء والامهات، فبالتالي نظهر الاحترام والتقدير لمسيرتهم ولحياتهم معانا.
مهم قوي ان احنا نلبي احتياجاتهم، وكمان نقدم المساعده في فكره التكنولوجيا، لان هم ما بيبقوش عارفين حاجات كتير من الموبايل، والحاجات دي بتبقى صعبه عليهم جدا وبيحسوا فيها بالعجز وبالزهق. يعني تلاقيهم دايما يقول لك ايه، كل واحد فيهم ماسك موبايل وقاعد عليه، ما حدش قاعد معايا. فناخد بالنا من الحكايه دي، لان هم بيبقوا مش مرتبطين بالموبايل على قد ما هم نفسهم يبصوا في وشنا ويقعدوا معانا، فنقلل شويه واحنا قاعدين معاهم من الموبايل، ونساعدهم ان هم يعملوا حاجات عليه اللي تساعدهم ان هم يفهموا التكنولوجيا والابلكيشنز الجديده الكتير اللي موجوده على الموبايل. طبعا قبل كل ده نجدد النية ان احنا بنعمل كده رضا الله، طلب لمرضات الله سبحانه وتعالى، بالوالدين احسانا. والحاجة التانية نطلب من ربنا المعونة والدعاء انه يعيننا على برهم والاحسان اليهم، لان ده باب مفتوح يا جماعة، باب كبير قوي، باب كبير قوي. ربنا يبارك في كل امهاتنا وابائنا، يوشك ان يغلق. فيعني نبر ابائنا وامهاتنا، نلحق الثواب العظيم ده، وربنا يبارك فيهم كلهم ويبارك في اعمارهم، ويرزقنا الاحسان اليهم كما يحب ويرضى. السلام عليكم.